تخيل معايا يا صديقي دلوقتي عندك ورقة وقلم وكل مرة عايز تكتب فيها رقم أو كلمة بتفضل تعيدهم من الأول. طب بقى لو أنا قلت لك إن إحنا عندنا في البرمجة حاجة بتديك صندوق، الصندوق دوت بتحط فيه المعلومة ديت، وبعد ما تكون عايزها كل مرة بتروح للصندوق ده وتفتحه وبتلاقي المعلومة بتطلع لك منه. الحاجة دي عندنا في البرمجة اسمها variable يعني متغير. يلا بينا بقى نشوف المتغير دوت بيتعمل ازاي وبنستخدمه ازاي ونشرح هو ايه. تابع معايا الفيديو للآخر. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ الفيديو السابع بتاعنا من السلسلة بتاعتنا واللي هي كورس البروجرامينج with بايثون. بنشرح فيه الكتاب اللي هو بايثون كراش كورس. النهاردة هناخد بارت 1 من الشابتر واللي هو هيكون بعنوان variables and simple data types. ده عنوان الشابتر، احنا هناخد منه الفاريبلز، وفي الفيديوز اللي جاية هنتناول بقى انواع الفاريبلز والداتا تايبس والكلام ده كله. دلوقتي نخش في الموضوع. يعني ايه كلمة variable؟ خلينا نمثلها من أرض الواقع إن هي دي العلبة اللي أنا بشيل فيها الحاجة بتاعتي. ده أحسن وصف ليها، بس الوصف ده مش دقيق قوي، وبعد كده هقولك ليه هو مش دقيق قوي وهفهمهولك بالتفصيل. خلينا دلوقتي نشوف الموضوع دوت بيمشي ازاي. يلا بينا نجرب حاجة كده. احنا عملنا دلوقتي فايل باسم variables، وهنبدأ ان احنا نجرب الحاجة بتاعتنا. طيب هنجرب ايه؟ احنا عايزين نعمل variable اسمه message. هنشوف دلوقتي احنا بنعمله ازاي، وبعد كده عايزين بقى نشوف يعني احنا بنستدعيه ازاي وبنستخدمه ازاي. يلا بينا نجرب واحدة. مثلا هنسمي الفاريبل بتاعتنا message، وبعد كده بحط equal. بعد ما بحط equal دلوقتي هو الكمبيوتر عايز يفهم بعد الايكوال ده ايه، يعني ده رقم، هل ده نص اللي هو هيخزنه فيه ولا ايه. طب انا هقول له انا قلت مسج فانا عايز اعمله نص، زي ما اتفقنا في الفيديو اللي فات. بنحط عشان نقول للكمبيوتر ان ده نص بنحط الكلام ما بين quotation marks اللي هم علامات التنصيص. فدلوقتي حطينا علامتين التنصيص بتاعتنا وعايزين نكتب المسج اللي جوه. هنكتب ايه جوه؟ هنكتب hello بايثون وورلد، وبعد كده هندوس انتر. كده احنا عملنا بالفعل الفاريبل بتاعنا. يبقى احنا دلوقتي كده عندنا فاريبل اسمه مسج، ده الصندوق بتاعنا او العلبة بتاعتنا، والصندوق بتاعنا ده جواه قيمة. ايه هي القيمة بتاعتنا؟ القيمة بتاعتنا دي دلوقتي هي hello python world. طب احنا دلوقتي عايزين بقى نستخدم الفاريبل دوت. مش احنا لسه قايلين في اول الفيديو عندنا ان احنا دلوقتي بتبقى المعلومة عندنا عايزين نفتح الصندوق ده وتطلع لنا منها؟ طب دلوقتي احنا هنعمل الكلام ده، هنروح لحاجة تخلينا دلوقتي احنا عايزين المعلومة، هنروح نفتح الصندوق دوت. هنفتح الصندوق ده ازاي؟ هنكتب مثلا برنت، وكنا شرحناها الفيديو اللي فات. برنت دي بتعمل ايه؟ بتطبع. طب يلا بينا، عايزينها تطبع ايه؟ عايزين بقى نروح نجيب الصندوق بتاعنا دوت اللي احنا هنفتحه دلوقتي. هنكتب جواه مسج، فكتبنا جوه مسج. طب دلوقتي احنا كده عندنا ايه؟ دلوقتي احنا كده عندنا الفاريبل اهو بتاعنا، وعندنا برنت المسج. طب انا دلوقتي هدوس رن. بالفعل طبعا معايا hello python world. طب دلوقتي انا ما استفدتش حاجه، كان ممكن حطيت اصلا المسج ديت اللي هي hello python world جوه برنت وخلاص كانت هتطبع على طول. طب انا استفدت ايه من كده؟ هقولك استفدت ان انا هنا احتاجته مره واحده بس. طب افرض انا كنت عايز الموضوع دوت 5 6 7 مرات، زي ما احنا هنشوف بعد كده في بروجرامز احنا بنعملها، ان انت الفاريبل بتاعك بتستخدمه مرة واتنين وخمسة وعشرة وعشرين وهكذا. ساعتها ايه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل ان انت بدل ما هتكتب هالو بايثون وورلد ديت مثلا 20 مرة، لا انت اختصرته في كلمة واحدة اللي هي مسج، خليتها بتشاور عليه، وبعد هي ما بتشاور عليه بتجيبه لك على طول وبس. يعني دي واحدة من أكبر فوائد الفاريبلز بتاعتنا. طب دلوقتي احنا عايزين نحط قيمة تانية للفاريبل بتاعنا. القيمة دي ما كانتش عجبانا واحنا عايزين نحط قيمة تانية للفاريبل بتاعنا. هنعمل الموضوع ده ازاي؟ هنيجي بعد مثلا print عندنا وهنكتب اسم الفاريبل تاني بالظبط، يعني هو حتى جايبه لك في اول الاختيارات. هندوس تاب، بعد كده هنحط equal، وبعد كده هنحط مثلا التكست الجديد بتاعنا تبقى hello python crash course world. يلا بينا hello python crash course وورلد، وبعد كده هندوس انتر وهنعمل نفس الحاجة اللي احنا عملناها. وبعد كده هنحط جوه برنت المسج بتاعتنا، وبعد كده هندوس رن. هندوس الاول كنترول اس نعمل سيف، بعد كده ندوس رن تاني. طب دلوقتي ايه اللي حصل عندنا؟
الانتربريتر بتاعنا زي ما احنا كنا قايلين في الفيديوهات اللي فاتت هو بيمشي على سطر سطر. فهو ماشي في الاول مسج هلو بايثون وورلد، فهو بيبص على اللي بعد الايكوال ويحطه في الصندوق بتاعنا. فهو لقى هنا ايه؟ لقى هلو بايثون وورلد. فبعد كده قام اخد هلو بايثون وورلد دي حاططها في مسج، فنزل على السطر اللي بعده لقى كلمة برنت. طب برنت هنا معناها ايه؟ معناها اطبع لي المسج اللي انا كاتبها فوق. فقام قايل لك زي الفل يا باشا، هنطبع المسج اللي انت كنت كاتبها فوق اهو. بالفعل طبع المسج اللي احنا كنا كاتبينها. طيب كلام جميل. بعد كده قام نزل للسطر اللي بعده لقى نفس اسم المتغير اللي احنا كنا حاطينه فوق، فقام عامل ايه؟ قام قايل لك ماشي هبص على اللي موجود في اليمين، لقى اللي موجود في اليمين حاجة غير اللي موجودة في اللي فوق، قام حاططها في نفس الصندوق بتاعنا. بس هو قبل ما يحطها في الصندوق بتاعنا شال القيمة اللي كانت موجودة القديمة فيه، وبعد كده لقى كلمة برنت تاني فقام طابع المسج الجديدة بتاعتنا. الكتاب ما شرحش قوي الحتة ديت حصلت ازاي، بس انا حابك انك تفهمها لان هي حتة مهمة جدا يا صديقي. فيلا بينا نروح على الوايت بورد بتاعتنا ونشرح الحتة ديت. طيب قبل ما نشرح الحتة ديت بتحصل ازاي في الكمبيوتر، خلينا نقول مثال من ارض الواقع عليها وبعد كده نشوف الكمبيوتر بتحصل فيه ازاي. تخيل معايا يا صديقي ان انت كنت سايب اكل في التلاجة في علبة موجودة جوه التلاجة، وبعد كده قمت انت رايح شايل الاكل دوت من العلبة دي وحطيت اكل تاني في نفس العلبة، ونسيت الاكل القديم اللي انت شلته دوت بره التلاجة. ايه اللي هيحصل في الاكل ده؟ الاكل ده هيبوظ وبعد كده انت هتصحى الصبح ترميه. ده بالظبط اللي بيحصل في الكمبيوتر عندنا بس بيحصل بشكل تاني. ايه هو بقى الشكل التاني دوت؟ يلا بينا نشرحه. بص يا صديقي، احنا في الاول احنا قلنا كان عندنا مسج الفاريبل اللي احنا عملناه صح كده، كلام رائع كلام جميل جدا. وكان عندنا القيمة اللي جواه كانت، نروح ناخدها زي ما هي كوبي بيست اسرع، كانت القيمة ديت كلام جميل. طيب اللي بيحصل بقى بالظبط ايه في الكمبيوتر؟ عشان نكون ادق، هو العلبة مش جواها اكل او مش جواها القيمة بتاعتنا، لا، هو الفاريبل دوت هو ليبل. يعني ايه ليبل؟ يعني هو ملصق. يعني ايه برضو الكلمة ديت؟ يعني هو حاجة بتشاور. يعني دلوقتي انت زي ما احنا كنا شارحين في الفانكشن في السكراتش في الفيديوهات اللي فاتت ان الفاريبل بتاعنا هو حاجة بتشاور على حاجة، او لو الفانكشن نفس الكلام، هو حاجة، هي حاجة بتشاور على كود موجود في حتة معينة. فهو نفس المبدأ ده هو اللي موجود في الفاريبل وهو اللي موجود في الفانكشن والحاجات دي كلها. الموضوع ماشي ازاي بالظبط؟ ان انت بتربط المتغير بتاعك دوت بقيمة انت موجودة عندك في الرام. الموضوع ده بيبقى كأنك تخيل معايا مثلا كأن في سهم رايح كده، ان انت كل مرة بتنادي على الاسم دوت هو بيروح يجيب لك القيمة ديت من الميموري عندك. طب تخيل بقى معايا ايه اللي بيحصل لما انت بتحط له قيمة جديدة. هقول لك بالظبط ايه اللي بيحصل. هلو بايثون وورلد دي موجودة في الرام، فدلوقتي انت عايز تروح تحط له قيمة جديدة. خلينا ناخدها برضو كوبي كده زي ما عملنا بالظبط، ودي القيمة الجديدة بتاعتنا. في الواقع بقى ايه اللي بيحصل؟ انت بتيجي مكنسل الرابط دوت اللي هو السهم اللي كان طالع من هنا دوت، وبعد كده بتيجي طالع السهم الجديد بتاعك ومشاور على القيمة ديت. ده بالظبط اللي بيحصل في الميموري. طب بقى القيمة اللي هي موجودة عندي في الرامة ديت اللي هي خلاص احنا لغينا اصلا الرابط بتاعها، ايه اللي بيحصل فيها؟ يلا بينا نقول ايه اللي بيحصل فيها. عندنا حاجة اسمها الجاربج كوليكتور. تخيل بقى ايه هو بقى الجاربج كوليكتور ده؟ معناها بالعربي ايه؟ جامع النفايات. مش انا قلت لك من شوية لو انت نسيت الاكل بره وما حطيت في العلبة بتاعتك الاكل الجديد اللي هو انت حطيته في التلاجة، ايه اللي هيحصل في الاكل اللي انت نسيته بره؟ الاكل هيبوظ. اذا انت لما تصحى مثلا ايه اللي هيحصل؟ هتيجي رايح تاخد الاكل البايظ وترميه في الزبالة. ده بالظبط اللي الجاربج كوليكتور بيعمله. ان احنا دلوقتي بعد ما الرابط دوت اتكنسل، وتعالى نكنسله، كنسلنا الرابط بتاعنا وخلينا بيشاور على جديد. بقى عندنا المكان اللي هو هنا دوت في الرامة بقى لوحده، مفيش حاجة بتشاور عليه. هيجي بقى الجاربج كوليكتور دوت، لو تخيل معايا ان هو الشخص دوت كده تمام، وهيجي رايح ماسك ديت ورميها عندنا في صندوق الزبالة، مسحها من الميموري بتاعتنا. ده بالظبط القصة اللي بتحصل في الميموري، هي دي بالظبط اللي بتحصل. ان انت الفاريبل اللي عندك
بيشاور على حاجة، الحاجة ديت هي القيمة اللي انت كل مرة بتبقى عايزها. وبعد كده القيمة بقى اللي هي اترمت دي خلاص مش عايزينها، الجاربج كوليكتور ده بيروح بيجي مساحة من الميموري بتاعتنا. احنا مش عايزين مساحة زيادة في البروجرام بتاعنا، لا احنا طبعا بنحاول نوفر في المساحة على قد ما نقدر. وبس كده، دي قصة الايه، الحاجة اللي بتتمسح او الحاجة اللي هي خلاص ما بيبقاش ليها لازمة، الجاربج كوليكتور بيتعامل معاها بالطريقة دي. والحتة دي ليه انا قلتها؟ لان حتة الليبلز والريفرنسز والحاجات ديت هتفرق معانا واحنا بنشرح بعد كده داتا ستراكشرز في الحاجات الادفانسد اللي احنا هنشرحها. يلا بينا بقى نرجع للكتاب بتاعنا. طب احنا دلوقتي كده لحد دلوقتي احنا عرفنا نعمل ايه؟ عرفنا نعمل variable وعرفنا نستخدمه في function عندنا اسمها البرنت. طب الكتاب بقى دلوقتي بيقول لك ايه؟ بيقول لك يلا بينا نبدأ في سيكشن جديد واللي هو naming and using variables. طب احنا دلوقتي عايزين نعرف ايه هي قواعد التسمية اللي عندنا للمتغيرات ديت. فأول حاجة قالها لك ايه؟ أول قاعدة عندنا في التسمية هي إن الاسم ما ينفعش نكتب فيه غير حروف وأرقام وأندرسكورز. كلام جميل، بمعنى يلا بينا نشوف الموضوع دوت. تعالى دلوقتي هنمسح الكلام دوت. تعالى دلوقتي إيه نجرب الموضوع دوت. دلوقتي إحنا مثلا عايزين نعمل مسج، هنكتب مثلا مسج بعد كده أندرسكور 1 بتساوي hello world. كلام جميل. طيب تمام كده الكمبيوتر قبلها، بس بيقول لك بقى ان انت، انا دلوقتي حطيت لك ان انا قلت لك ان انت ينفع تستخدم حروف واندرسكورز وارقام، بس حط لك شرط واحد بس غلس شويه كده في الارقام. قال لك ان انت ما ينفعش تبدا التسميه برقم، يعني عادي تبداه بحرف، عادي تبداه باندرسكور، بس ما ينفعش تبداه برقم. وتعالى نشوف الموضوع دوت. نفترض ان احنا مثلا عملنا اهو، بص عملنا كده. بص قال لك statement must be separated by new lines or semicolons. قال لك في مشكلة عندي، المشكلة بص يعني ما مش ظابط، ما ينفعش ان انا اداك ايرور على طول خط احمر. قال لك ان انا ما ينفعش ان انا اعمل كده، دي قواعد اللي عملوا بايثون حطوها. قال لك انا ما ينفعش التسمية عندي تبدأ برقم، وده شيء منطقي. يعني انت دلوقتي لو عايز تقول مثلا رسالة واحد، هل بتقول واحد رسالة ولا بتقول رسالة واحد؟ بتقول رسالة واحد، وبعد كده رسالة اتنين، رسالة تلاتة، وهكذا. مينفعش تقول واحد رسالة، اتنين رسالة، تلاتة رسالة. الكلام ده نوعا ما مش منطقي، فهي برضو الموضوع ماشي باللوجيك. دي كده أول قاعدة عندنا. طيب تاني قاعدة عندنا ايه هي؟ ان احنا لما بنيجي نفصل ما ينفعش نفصل في الاسم بسبيس. يعني دلوقتي لو انا مثلا عايز اكتب محمد خلاف، الطبيعي ان انا بكتب محمد وبعد كده بسيب سبيس وبكتب خلاف. تعال نجرب الموضوع دوت. بص عملت كده وبعد كده عملت كده وقمت دايس ايكوال، نفس القصه اداك ايرور. هو مش فاهم، انت لما اديته هنا سبيس هو مش فاهم ان الحاجتين دول اصلا ليهم علاقه ببعض، فبالتالي اداك ايرور اللي هو انا مش فاهم انت ايه اللي انت عملته ده، اللي هو مين محمد مين خلاف، اللي هو مين الاتنين مش راكبين على بعض. طب ايه الموضوع دوت؟ قال لك بقى مش انا حاطط لك اندرسكور، طب ما تحط اندرسكور واكتب بعدها خلاف، ايه المشكله؟ وبعد كده دوس ايكوال، هي تمام زي الفل اشتغلت. فهي القصه بقى هنا في ايه؟ ان هو مش بيقدر يميز السبيس اللي انت حاططها دي عباره عن ايه، او بتفصل ما بين ايه وايه. فالاندرسكور هو الحل بتاعنا المثالي في ان احنا نفصل. تالت حاجه عندنا مهمه وهي اننا ما ينفعش نستخدم اسامي الفانكشنز او اسامي الكيوردز اللي موجوده في بايثون. مثال على كده، انا دلوقتي الفانكشن الوحيده اللي احنا كنا شرحناها في الفيديوز اللي فاتت والفيديو ده اللي هي البرنت. هل تتوقع مثلا او تتخيل ان احنا ينفع نسمي variable باسم برنت؟ يعني تحسها كده في حاجه غريبه. تعالى كده نجرب. مثلا هندوس دلوقتي برنت، بعد كده هندوس ايكوال. تمام، طب يلا بينا نجرب مثلا نحط قيمه جواها ونشوف ايه اللي هيحصل. قبل، يعني هو حاليا قبل. تعالى بقى نجرب نكتب مثلا محمد وبعد كده ندوس برنت. بص اللي حصل، هدوس دلوقتي بقى رن وشوف اللي هيحصل معايا. اللي حصل معايا ايرور. ايه هو الايرور؟ هو مش قادر يفهم البرنت بتاعت ايه والبرنت بتاعت ايه. فهو حاليا هو كده عارف جاله لاج في النص، اللي هو انا مش عارف يعني ايه اطبع، يعني ايه اطبع متغير اسمه اطبع. فاهم انت كده؟
جبت له ايرور كده في دماغه، اللي هو قاعد بينتربريتر بتاعك ده، اللي هو انت خلاص كده ضربت له الدنيا كلها في بعض، اللي هو مين الفانكشن مين الفاريبل، انت ازاي دخلت لي الدنيا كلها في بعض، وهكذا. رابع نقطة عندنا وهي أسامي الفاريبلز بتاعتنا. طب بص دلوقتي يا صديقي، احنا عندنا دلوقتي الحروف نوعين، upper case و lower case. upper case اللي هي الحروف اللي هي بتكون كبيرة، اللي هي الكابيتال، أما الحروف التانية اللي هي اللور كيس اللي هي بتكون الحروف السمول. فهو هنا بيقول لك ايه، دي بقى حتة علشان تكون بتكتب كود نظيف، بتكتب حاجة اسمها كلين كود. الكود بتاعك كده يبقى اللي بيقراه يبقى فاهمه، يبقى الكود سلس في القراية وسلس للعين والحاجات دي كلها، ما يبقاش كود مكعبل كده، ما يبقاش سباكيتي كده من جواه. وليه؟ لان كمان حروف الابر كيس بعد كده عندنا هنقول ان هي بتدل على حاجات، هبقى اقول لك عليها قدام، ان احنا بنميز حاجات معينة بيها. فمهم ان انت تكون بتحاول على قد ما تقدر ان انت تحافظ على ان الحروف بتاعتك تكون لور كيس. دي كده بالنسبة لأول نقطة. وتاني نقطة عندنا ان الاسامي بتاعتنا تكون قصيرة بس في نفس الوقت واضحة، الاسم واضح. بمعنى ان انت ممكن تسمي مثلا، عندي ممكن تكتب نيم بيساوي محمد خلف. كلام جميل، دي كده variable واضح جدا ان انت قلت لي معبر ان ده اسم، والاسم اللي هو بيحمله محمد خلاف. ممكن تنزل تحت على طول وتكتب لي ان بتساوي، وتعمل كده وتكتب محمد خلاف. بص هي شغاله، يعني هما الاتنين شغالين وهو ما اداش ايرور. بس مين معبر اكتر في تخيلك كده، لما اقول لك نيم اللي هو معناه اسم واكتب قصاده محمد خلاف، ولا اكتب ان واقول لك محمد خلاف؟ انهي تحسها اكتر؟ ان دي ممكن ترمز لحاجات كتير، ممكن ترمز لنيم، ممكن ترمز لنمبر، ممكن ترمز لاكتر من حاجه. اذا المتغير ده اصبح مش واضح للي بيقراه، فاصبح ان قرايه الكود بتاعك وفهمها اصبحت صعبه، ما اصبحتش احسن حاجه. ده بالنسبة للنقطة بتاعت ان الاسم بتاعك يكون واضح. طب بالنسبة بقى لان هو يكون قصير، تخيل معايا ان انت دلوقتي عايز تجيب الطول بتاع اسم الشخص اللي داخل دوت، فانهي احسن؟ تعال نجرب وهديك اتنين. ان انا اقول لك name length بيساوي، خلينا نقول بيساوي مثلا اي رقم، خلينا نقول بيساوي 20 ماشي. ولا ان انا اقول length of person name، ودي اقول ان هي برضو بتساوي 20. انا اتوقع ان هي احسن. هل ان انا اقول length of person name بتساوي كذا، ولا اقول ان انا النيم length على طول؟ خلاص يعني دي كانت معبرة بالشكل الكافي، اللي هو خلاص هو طول الاسم بيساوي 20، اما طول الاسم بتاع الشخص مش هستفيد. فدي هنا بقى الحتة بتاعت ان هو يكون قصير. فانت وانت بتسمي يبقى انت كده بتراعي نقطتين عندنا، ان الاسم دوت يكون descriptive وبيكون بيوضح كويس الكلام اللي عندي وبيحمل معنى ذو قيمة. دي اول نقطة. وتاني نقطة ان انت وانت بتعمل ده بتحاول تأثر الاسم على قد ما تقدر زي ما انت شفت دلوقتي. خامس نقطة عندنا وهي خلي بالك وانت بتستخدم الاي والاو، لان دول شبه الزيرو والون. تعالى كده معايا نكتبهم، اي الكابيتال ونكتب الواحد. وانت في البرامج الكبيرة بتاعتك ممكن ما تاخدش بالك من الفرق، والاي والواحد هم نوعا ما بعاد عن بعض. بس الاو بقى والزيرو الموضوع لا خالص، يعني الاو والزيرو الكابيتال لو تاخد بالك، يعني بص عاملين ازاي. الموضوع اللي هو انت ممكن بس بفلتة عين تكتب الاسم غلط، ولو كتبت الاسم غلط في حتة الاي او في حتة الزيرو مثلا بدل الاو، اللي هيحصل ان الكود بتاعك هيقولك ان انا مش قادر اتعرف على المتغير اللي انت حاططهولي دوت، اللي انت عايزني استدعيه، هو مين ده اصلا، هو فين؟
وانت ممكن تدوخ بسبب حاجة عبيطة صغيرة جدا زي كده، اللي هو انت مش شايفها لان هي مش حاجة تتشاف. اللي هو مثلا تخيل عندك اسم عبارة عن 15 حرف، فقمت انت حاطط زيرو بدل ما تحط او، او حطيت او بدل ما تحط زيرو، وهكذا. فركز جدا في الحاجات ديت، لان انت اكيد هتغلط فيها زي ما كل الناس بتغلط فيها في الاول، بس حاول انك تاخد بالك على قد ما تقدر في الحاجات ديت. تالت نقطة عندنا في الجزئية دي واخر نقطة، وهي الايرورز بتاعتنا بتاعة التسمية. يلا بينا دلوقتي نشوف الموضوع ده بيحصل ازاي. بس عشان تكون عارف، وارد جدا ان انت تغلط، وهتغلط كتير جدا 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 في الحاجات ديت. فعادي جدا، ده طبيعي وبيحصل كل يوم مع كل الناس مهما كان مستواهم ايه. فيلا بينا نشوف الموضوع دوت بيحصل ازاي. هنعمل احنا دلوقتي ايرور ونشوف الموضوع دوت احنا بنتعامل معاه ازاي. بص يا صديقي، دلوقتي الانتربريتر بتاع بايثون فيه ميزة رهيبة ومريحة جدا، ان هو بيمشي على سطر سطر، ولو في غلطة في سطر معين بيقول لك السطر دوت فيه مشكلة، وكمان بيحاول يوصف لك ايه المشكلة بتاعتك بحيث ان هو يسهل عليك الدنيا. فاحنا دلوقتي هنعمل ايرور ونشوف هو هيتعامل معاه ازاي. فتعالى دلوقتي هنعمل واحد، هنسمي زي ما كنا بنسمي مسج، وندوس ايكوال، وبعد كده نحط hello بايثون وورلد مثلا، وبعد كده نحط علامة التعجب بتاعتنا، وبعد كده نعمل print. هنعمل كده بقى، بس بص هنعمل حاجة، هنعمل غلطة دلوقتي، هنكتب مسج بإس واحدة بس بدل ما هي باتنين إس، وهندوس كنترول إس عشان نسيب الكلام دوت. هو أصلا من دلوقتي يعني أنا عشان حاطط اكستنشن بيطلع لك الايرورز اللي هي زي كده ديت، بس هنفترض إن أنت مش حاطط. وهنعمل دلوقتي ران ونشوف الموضوع ده بيحصل إزاي. بنعمل ران، احنا بنعمل ران بايثون فايل زي ما كنت بقولك، علشان لو اللي هي علامة المثلث ديت بتطلع لك الران من الاوتبوت مش التيرمينال، فمش هيطلع لك الحاجات ديت، فاحنا بنران من التيرمينال بتاعنا. هنعمل دلوقتي ران بايثون فايل، فاداك ايرور. اداك الايرور دوت وقال لك ايه؟ قال لك بص تريس باك، اللي هو تعالى كده نراجع مع بعض، عندنا غلط في تاني لاين اللي هو اهو مترقم بالفعل تاني لاين عندنا. print message name error name message is not defined. انا مش قادر الاقي كلمة message اللي انت كاتبها لي ديت، هي فين؟ وبعد كده اما مساعدك كمان قايل لك did you mean message، هل انت تقصد message اللي انت كاتبها فوق؟ هتقول له اه. طب هتقول له اه دي ازاي؟ هتطلع فوق عادي جدا وهتيجي حط اس، وبعد كده هتدوس كنترول اس وتعمل رن. ايه ده؟ زي الفل اشتغلت اهي. طب دلوقتي بقى نفترض ان هي ما كانش فيها اس، ودي كمان ما كانش فيها اس، قمت دايس كده كنترول اس وعايز تجربها، هتعمل ايه؟ يلا بينا ونشوف الموضوع ده بيمشي ازاي. دوسنا لقيناها اشتغلت. ايه ده؟ طب انا كاتب كلمة مسج غلط اهي. هقول لك بالظبط الموضوع بيمشي ازاي في الكمبيوتر. هو مش فاهم يعني ايه كلمة مسج، هو انت كاتب له مسج فوق وكاتب له مسج تحت بنفس الطريقة الغلط، فهو بالنسبة له اللي فوق بتشاور على كذا واللي تحت هي اللي فوق، فتمام احنا كده زي الفل. زي ايه بالظبط؟ تخيل ان انت مثلا مامتك كان عندها علبة عسل في البيت، فالعسل خلص وبعد كده قامت هي عاملة مخلل. هل لما انت حطيت المخلل في علبة العسل العلبة قالت لك لا والله انا ما بخللش، انا بتاعت عسل بس؟ لا خالص، هي بعدها عادي جدا قامت عاملة فيها المخلل. اذا العلبة مش هي بتاعت مخلل، بس انت لما حطيت فيها مخلل اتخلل عادي جدا والدنيا مشيت زي الفل. نفس القصة بالظبط هي اللي بتحصل هنا. وحاليا عندنا في اخر هذا الشابتر عندنا دلوقتي تاسكين في الجزئية ديت. اول تاسك عندنا ان انت هتعمل سيمبل مسج، وبعد ما تعملها هتعمل لها برنت زي اللي انا كنت عملتها بالظبط في اول الفيديو. وتاني واحدة عندنا ان انت بقى هتعمل واحدة تانية، والواحدة التانية ديت هتعمل فيها ايه؟ هتعملها وبعد كده تحط فيها قيمة تانية وبعد كده تطبعها. وبس كده يا صديقي، لو عجبك الفيديو فأتمنى ان انت تعمل لايك وسبسكرايب وتقدر الشغل اللي احنا بنعمله دوت، وتابع معايا الفيديوز اللي جاية بنكمل فيها الكتاب بتاعنا. وشكرا ليك لو انت بتكمل الفيديو لحد هنا.